تنعقد أعمال هذه القمة العربية في ظل متغيرات إقليمية ودولية متصارعة وأوضاع وظروف سياسية واقتصادية واجتماعية وثقافية بالغة الدقة والحساسية، تستوجب علينا تكثيف التعاون ومواجهة التحديات وبذل كافة الجهود لتحقيق رغبات وطموحات شعوبنا. ومما لا شك فيه أن الأمن والاستقرار من أهم دعائم التنمية التي لها أولوية خاصة في دفع وتمكين التنمية المستدامة وتحقيق الاندماج والتعاون الاقتصادي على المستوى الإقليمي والقاري. أصحاب السعادة، لقد قطع الصومال شوطا مهما من الإصلاحات الاجتماعية والسياسية والاقتصادية، ونحن الآن نشهد نموا اقتصاديا وتقدما جيدا نحو الأمن والاستقرار. والصراعات المسلحة والانتشار الجماعة الإرهابية في بعض المناطق، كل هذا أدى إلى خطرة المجاعة الذي يهدد العديد من مناطق في الغارة. أيها الإخوة والأخوات، على مستوى الصومالي نواجه وبشكل شبه دائم آثار المشكلات التي نجمت عن بعض هذه المشاكل آنفة الذكر. لذا جمهورية الصومال تدرك مدى أهمية التعاون على المستوى القارة